ماراثون الانتخابات الرئاسية وميثاق الشرف الإعلامي بين مرشح هذا ومرشح ذاك. كيف سيكون دور الإعلام الحيادي بين المرشحين للكرسي الرئاسي؟ من خلال ذلك التقرير هنعرف رأي الشارع المصري، هل سيكون الإعلام حيادي بين المرشحين للانتخابات الرئاسية أم لا؟ شايف هيكون في حيادية في الإعلام في الفترة اللي جاية بين المرشحين الرئاسة ولا لا؟ لا، ما فيش حيادية طبعا. هو الإعلام مش محايد أصلا. أنا مش شايف إن في تكافؤ خالص ما بين الفرص بين المرشحين بالنسبة للإعلام خالص. طبعا موجود الحيادية وكله بيتكلم في منطلق إن هو النظام لازم يمشي والبلد لازم تمشي. ما نقدرش نلمس موضوع الحيادية ده لسه. اما ابتدي المرشحين يبتدوا يعلنوا برامجهم ونبتدي نشوف البرامج بقى هتتكلم ازاي. كل الإعلام موجه ناحية مرشح معين، طبعا المرشح ده معروف وبقية الإعلاميين مفيش، بقية المرشحين مفيش، هو مرشح واحد بس أصلا حمدين. لا، ما فيش حيادية، لا طبعا ما فيش حيادية. لا حضرتك بخصوص الموضوع اللي قلت لي حضرتك انا شايف ما فيش تحيز خالص يعني. بس عاوز السيسي يكون فير، يخش ياخد بمجهوده، ما حدش يعمل دعاية إعلامية، مش أكتر ولا أقل. ان شاء الله السيسي باذن الله. ان شاء الله المشير عبد الفتاح السيسي. أنا شايف إن الإعلام بقاله 30 سنة بيكذب علينا. حسب القنوات وتوجهاتها، يعني مش كل يعني في بعض القنوات بتبقى بتدي كل مرشح حقه بصراحه، في بعض القنوات بتبقى يعني توجهها لمرشح بعينه او غيره، لكن هو عامه انا شايف يعني لحد كبير الموضوع ماشي كويس. مش هعمل توكيل، بس هي الفكره كلها انه يعني الاعلام كله منصب بالجهه واحده. يعني أنا شايف إن البلد أصلا مش مستحملة أصلا. واحد وقف مع الشعب، ما لازم ننحاز ليه. اعتقد ان كل الفتره اللي فاتت اعتقد احنا خدنا خبرات كتير، وخاصه والاعلاميين خدوا خبرات كتير ومرينا بتجارب كتير صعبه قوي. فاعتقد ان الناس كلها دلوقتي خلاص بقت عارفه ايه الصح وايه الغلط. الموضوع ما بقاش زي الاول ان مثلا ممكن الاعلام يوجه حد توجه معين، لا كل واحد عارف مصلحه البلد رايحه فين، وكلنا يعني خلاص يعني الناس احنا متفائلين خير باذن الله الفتره اللي جايه. عايزين الاعلام بس يبص لحاجه واحده بس، للجماعه الفقراء لازم نبص لهم شويه. مرشحين الانتخابات الرئاسية القادمة والدور الذي سيلعبه الإعلام الحيادي بين المرشحين. كيف سيكون الإعلام الحيادي هو الدور الفاصل بين المرشحين؟ هذا ما سنعرفه في الفترة القادمة في الانتخابات الرئاسية والإعلام الحيادي. كانت معكم نشوى العجوز، صوت الوطن، مصر البلد.